مزوجه، كل شيء بخير، عايشين، المهم على قد الحال. عندي بنيه عندها 20 عام. 20 عام. 20 عام. كانت تقرا، خرجت دارت التكوين ديال الحلاقه. جات واحد السيده، تيجيو فيها الخطاب بزاف وداك الشيء. جات واحد السيدة من الحومه ديالنا في بني ملال، جات بغات الولده. بغات تزوجها الولد. بغات، قالت لها واش تزوجي وداك الشيء. جات عندنا، جابت القانون، جا ولدها، تفاهمنا، صافي، دهز، كتب، بغا يدير العرس. قالت ليه مولا حتى شهر 7 يجيو خواتاتك، الاخر ديال شهر 7. اتفقنا، صافي. فاش كتب، صافي راه تتولي مرته. بدا تيطلب، هو خدام هنا تقني فلاحي في بيوغرا، بدا تيطلب: عافاكم عطيوني الدريه، عافاك تمشي معايا، تيقرب العرس. هو كان جي ناوي يدير العرس، عمو اللي قالت لي لا. مشى طلب جدها وباها، بقى تيطلب فيهم، عطاوها ليه، جابها مع البيوغرا. ليلة الدخلة دار لها قلب. قلب ما عرفتوش، هو اللي شراه من ال pharmacie في الليل. نهار كتبنا، داونا تعشينا، داها باش يدخل بها، كرم الله وجهكم، دار لها قلب، دخل بها من القدام ومن اللور. هذه الزوجة ديالو من اه صافي، بقات عندهم شي يامات، جابها لهنا البيوغرا. شنو قالت لك ديك الساعة باش انا صافي، فاش كتب وطلب جدها وصافي عطيناها ليه، راه بعيد من والديها، بعيد ديالي وباها وجدها كاع سميتها، راه هما عطاوها ليه، صافي راه ولات مرتو. دار القانون، جابها للبيوغرا، بقات معاه شهر 6 7، الاخر ديالو هبطوا داروا العرس. فين داروا العرس؟ في بني ملال، نهار 27/7 هبطوا درنا العرس، القانون، كلشي. بقى نهار العرس، قبل العرس تاني مارس على شي مرة من المخرج، كرم الله وجهكم، قبل العرس. ها هو مرة مرة واحدة. ليلة الدخلة ومرة قبل العرس. وهي ما كتقول لك والو؟ لا، في العرس عندي هنا ثلاثة ديور عامرين فيهم الناس وكنطيب ومقابله. حنا اللي عندنا العرس 7 ايام. تتقول لي بغيت نقول لك، هي جات عندي انا على 3 ايام بقات. جاب باه اللي هبط جابها، باه اللي جا البيوغرا وهبط البنت، جابها لعندهم، بقات عندهم شي 3 ايام ولا ما عرفت 4 ايام، عقبو جابوها عندي. انا كنوجد العرس، كتقول لي بغيت نقول لك. هي بغات توصل ليا باللي تيتكرفس عليها، كيطلب منا ما حرم الله. انا مع ثلاثة ديور، الضغط ديال العرس، ما تصنتش ليها. ما تصوتيش لها ديك الساعة؟ ماشي ما تصنتش ليها، عندي بزاف تنقابل هنا وهنا، عندي ثلاثة ديور عامرين والناس. تتقول لي بغيت نقول لك، تقول لي ماشي دابا، ماشي دابا. انا كتسحب بغات شي نقشه ولا بغات شي ماكياج ولا شي قفطان شي لون ديالو. هادشي حنا عمرنا ما عشناه. وانت عرفتي بلي كيمارس؟ حتى للحبس، حتى للحبس. اه. باش مشات للحبس؟ اه. هي من بعد؟ فاش درنا العرس جابها لدارهم، درنا في عدي، درنا في القاعه، جابها لدارهم، ديت الفطور، ديت الذبيحه، ديت كل شيء، جابها لهنا تاني البيوغرا. ولا داكشي اللي تيتمارس عليه هو، عاد غنعرفوا بالله راه هو ماشي راجل. هو مثلي؟ هو مثلي وعنده شذوذ الجنسي. هو عدا الخاطر لمو، بنتي انا عدا راه خاميه وسط القبيله. هو عيد الخاطر لمو لباه بالله انا تزوجت، هو راه ما بين لا جواج لا والو. داكشي اللي كيتمارس عليه كيمارس. هذاك الشيء اللي تيتمارس عليه، ولا بغى يضربها، بغى يمارس عليها الحوايج الخايبه، قال لها نديك البار. وهذه الزوجة ديالو الزوجة ديالو، ولا بغى داك الشيء اللي هو عايش، داك الخبط اللي عايش هو وداك الخيخ بغى يديروا عليها. قال له واحد صاحبي راه كانوا عندي ثلاثة سوارت وكنت عطية ساروت، هو تيفسد ومرتو تتفسد. وهي تقول لي شنو هاد الشيء على حولها message، زعما واش غادي تقبل لي ديك الطريقة اللي هو باغي، داك العالم اللي هو عايش فيه. هو بغى يولي ديال البيران، بغا تسكر، بغات تمشي معاه فيما مشى. هي ما قبلتليش داكشي. ناض واحد النهار صوتها. ضربه. صوتها لحت. قالت لي جمعت ثلاثة. كل نهار يقول لي بعدا كان عندك واحد. فاش خافي نسيق انا الخبار وغادي ندير ليه شي حوايج خايبة ندعي به او ناض هو صوتها. كل مرة يقول لها كان عندك واحد. قالت لي تيجي قالت لي بدل ربعه القفوله، هادشي من ورا العرس، بدل ربعه القفوله. قالت لي يجي كرم الله وجهكم يسس الزبل يصب فيه كلينيكس يقول لها كان عندك واحد. صاب ضفر في الارض. قالت لي يبدا يقلب لي في رجلي يقول لي كان عندك واحد ولا في يدي ولا. قالت لي كانت تتباكي معايا داك النهار وغسلت وجهها مسحته بفوطه. قال لي لا راه فيها سارده كان عندك واحد. قالت لي تناكل وحطيت الخبز فوق ال couvre-lit. قال لها لا تيتلصق كان عندك واحد. هادشي في الاخر ديال شهر 8 بدا تيقول لها راه كان عندك واحد. واه من بعد من بعد صافي صوت هذاك النهار. قالت لي جمعت ثلاثة، شد الخواتم دارهم في جيبو. قال لها نوض جبدي راه كان عندك واحد. مشى ليا شيك فيه 3 المليون. هو قال لها هو واش الدار ديالو ولا هيك؟ ها كاري دابا راه رحل. انا عارفه كل شيء ولكن ما نقدرش نقول دابا مع الاذاعة وداك الشيء. عارفه فين خدام، عارفه ما بقيت عندي به غرض دابا صافي. صوتها قالت لي جا من الخدمة، جلستي عطاها بالسمطه باش صرت لي فكه. ها هي ويا في ديك الدار، وديك الدار بحال معزولة. واش كتب هذا السيد ما دارش فيه شي منين تخرج راه هو تيمشي بالساروت ويجي بالساروت تيسد عليها. قال عليها التليفون واحد النهار عقب ردوا لها مني عيطت لي قلت لي بال بنتي ما تدوي معايا. قال لي راه ضرتها الدرسه وديتها للطبيب ونسيت التليفون عندي في الطوموبيل هادي. صافي عقبنا دوزناها. مشيت قلتها لمو باه، قلت لها راه ولدكم تيشك في بنتي وكل مرة تيقول لها كان عندك واحد، الا كان عندها الواحد راه غنمشي نجيب بنتي. الله يطلقها. قلت لها كل يدوز من طريق. داك النهار صوتها فاش مشيت عند مو باه قلت لهم، ناض با قال لي غادي تمشي تجيب الحمار ربيه، انا غنمشي نجيب الدريه وغنمشي للحمار. قال لي ربيه. باه راجل معقول، ولكن هما تيخبيو عليه بزاف ديال الحوايج. باه ما نديو عشبر هو شنو يقول؟ لا ما عارفش. با راه حقاني، ما عرفش ولدو واش تيطرى ليه هنا في بيوغرا. مو تتغطي. ناض بدات مو تطلب وداكشي تتعرق وتنشف وتبوس ليا في يدي وفي كتافي، عافاك عافاك العار احنا غنقادو هادشي راه يلاه مجوجين. مشات عيطت لواحد الولده في تركيا تا هو بدا كيعيط ليا قال لي صافي انا غندوي مع خويا راه تيحشم مني وداكشي. با هز ال sac مشى للحمام. مشيت انا لداري صافي قلت راه غادي يخيطوا هما، غادي يجيبوا الدريه وغادي يقادوا صافي. راه عطاوني العاد، راه خوه في تركيا راه ولد ربعه بغيتو ما يفرح بهم، حيت قال لي راه بنتك امانه في كتافي. ديك الليلة حطوا لي بنتي عند الجدارميه، جاو جوج جدارميه هزوها من الدار بوحده. واش التهمة داروا لها؟ داروا لها بالله راه عندها الخيانة الزوجية، وبالله تدخل واحد، وبالله كتبارس مع 20 مرة، وبالله راه خلطت الكينه لراجلها، وبالله هو اغتصبو. داك اللي تدخل بنتي حلت ليه في الليل وخلطت الكينه لراجلها نعس. واش هو عنده عامين لا غتخلط ليه الكينه في الكاس على قوة الله اكبر. وقال لهم دخلت واحد واغتصبوه وهو قدام عينيا تتشوف. هادشي ما كاين منه حتى حاجة. دابا الجدارميه مشى حتى هو. تا هو معاه. 3 ديال الليل. علاش اختار 3 ديال الليل؟ وعلاش هزين بنتي مع حتى واحد؟ 3 الليل جابوهم ومن بعد وتا راجلها كاين تيقول لهم لا كاين. او حلف بلي ادى اليمين. هو شي دليل شي حاجة؟ هو مشى جاب ورقة من برا ما عرفت منين، تا حط ليا بنتي عند الجدارمي عند الصباح مشى صايب ديك الورقة. اللي اغتصاب. بالله هو مغتصب ولا به في المنويم وبالله تيشرب الكين وبالله زوق ورقة انا ما عرفتش منين جابها. تا حط ليا بنتي عند الجدارمي عند الصباح الاثنين مشى جابها وحط ورقة. هادشي قالت للجدارميه راه ما كاينش، هو تيقول لي بالله راه كاين. صافي عطاوها السنات بصمت، قدموها للنائب الوكيل وصافي. قدموها للإنسكان. وداير هو التليفون ديالو كانت تدوي معانا، هو مخبي التليفون ديالو، هي تدوي مع دار معانا هكا. قال لهم لا كدوي مع صاحبها. مشى خرجوا سيدي حطوه في المحكمة وحط ورقة وحط الهضرة اللي عند الجدرميه. هادو ثلاثة الحوايج اللي باش بنا بيهم. شدوا بنتي. شدوا بنتي. حكموا عليهم. فعين زكان تقول لهم هادشي ما كاينش، كتبوا لها انكار. حكموا عليها، عطاوها عام. عام فين سكن؟ عام. فاش تقول لهم ديروا لي الخبرة تيقول لها شكون اللي قرا لك. هما ما بغاوش يديروا الخبرة. قالت لهم هاد السيد لا انا. جاب لهم الورقة. جاب ورقة هذيك ديال ولين حنا كنطعنوا فيها. حنا كنطعنوا فيها. ملي كتقول لهم هاد السيد الا انا دخلت لي شي واحد واغتصبوا ديروا لي الخبرة، قال لها شكون اللي قرا لك. من بعد نسكن. عطاوها عام. ما استنفناش حنايا. يلاه قلت لك مشيت نجيب وليداتي من بني ملال باش نجي نشوف اش طاري هنا ونقابلها. هو النيابة العامة مشى دفع الطلاق بالزربه، دفع في الطلاق بغى 10 المليون. هو دفع الطلاق وبغى تعويض 10 المليون، ودفع في عين زكن بغى ثاني 10 المليون، وطلب استئناف خرجت ليه 2 المليون نافذة، هي 22 مليون. شحال باش حكموا عليها في الاستئناف؟ في الاستئناف زادوها في اكادير 6 شهور، 6 شهور و2 المليون تعويض. عام وست شهور. هي ولات عام وست شهور. في الاستئناف قالوا لي هذا الملف، المحامي ديالو قال لهم هو راه ما تيحضرش، ما عمره حضر، هو ما كيجيش على المحامي ديالو. المحامي قال لهم هذا الملف يطلع جنايات، هما قالوا ليه لا. في الاستئناف قالوا لي هذا الملف في عدم الاختصاص ما يطلعش الجنايات، بلا شكاية بلا والو طلعوا جنايات. تجابوا بنتي بعد يومين تيحقوا معاه تاني، طلعوا جنايات تاني. في الجلسة كتقول لهم هذا الشيء ما كاينش، راه السيد هو مكرفس عليا وكيتعدى عليا وهادي. قالوا لا لا كاين. مشاو عمرو لي عطاوها 7 سنين. 7 سنين بلا تحليله ديال المخدر، بلا خبره، بلا داك السيدي ما مديوري ليه خبره، التليفون ديالها تا هو ما مديوريش ليه الخبرة. قالوا لنا راه في الرباط 4 شهور هادي باقي ما جات لا خبره لا والو، ما مشدود معاه حتى واحد. هاد الدريه دابا تحكمت ب7 سنين، حتى حاجة ما تابته في حقها. شنو كطالبوا اليوم؟ كنطالب هاد السيد من جلالة الملك ومن سيدنا ومن كاع الناس اللي تتخدم بضمير حي والقانون النزيه. انا كنثق في القضاء، كنثق في الناس اللي غادي يوقفوا في هذا الملف باش يعاودوا التحقيق ويحققوا مزيان في هذا الملف. راه بنتي مظلومة، بنتي داخله للحبس ظلم، 7 سنين هكاك باطيله. انا كنطالب كاع من السلطات وكاع من الناس توقف هذا الملف ويعاودوا فيه التحقيق ويعاودوا فيه بحث ويكون نزيه، حيت هو عنده نفوذ، عنده نفوذ. ومو تقول لي راه حنا عندنا الناس وعندنا الفلوس، طلعي ونزلي شي ما تدي. شحال النمرة ديالك اللي بغيتي نسال؟ 07 15 26 22 85. بغيتي الجمعيات يتعاونوا معاك؟ جمعيات، السلطات، القضاء، كاع الناس اللي في قلبها الرحمة واللي عنده وليدات واللي تيخدم بقلب نزيه. انا بنتي تكرفسات وحطها ليا في الحبس، ويعلم الله شحال من واحد مكرفس عليه قديم وشحال من ضحية جاية في الطريق. حيت هو انا بغيت نوقف هذا النزيف، حيت هو طاغي طاغي، وداكشي اللي كيتمارس عليه باغي هو يمارسو على الناس. داك العقد حنا فرحنا في الاول كبرنا به، كنسحبوه ولد الناس، مو با قلنا ناس مزيانين. هادشي علاش حنا عطيناهم بنتنا وقلنا غادي يتهلاو فيها، حيت في الاول باها قال لي هذا ما دخلش ليا لخاطري، قال لي ما دخلش ليا لخاطري واكادير بعيدة، هو فرق ديال 20 عام بيناتهم. امو تطلب تعيط وتطلب وتقني فلاحي. امو بقات تطلب لا عافاكم بغيناكم حبيناكم. وهادي نهار تشدت بنتي ما عمرها هز التليفون، ما عمرها هز التليفون. دابا حنا بار تلحقنا الطلاق وجايبه جوج وليدات صغار ما وفقوش ليا الجو ديال البحر. رسالتك اخيرا؟ بغيت بنتي تخرج براءه، يوقفوا.